السلام عليكم يا الغاليات، مرحبا بكم. كي راكم حبيباتي؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. شهيتكم في الجنة بهذه القصعه تاع البركوكس الحارة الحامية البنينه كيما تاع النافس، يعني يتوحموا عليها الوحامات vraiment ما شاء الله. هذا البركوكس كنت درتها لكم راني في 3 سنين هكا، يعني كاع في بداية قناتي من حليتها، والوصفه دارت حاله وكامل الاخوات يعني جربوه وعجبتهم الوصفة ولاو محتمدينها. تاني وصلوني les messages قالوا لي فاطمة عاودي ديري لنا البركوكس بطريقتك، قلت نعاود نحطها لكم. الوصفة تجي بنينه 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 روعه، يعني طريقه vraiment ما شاء الله. نتوما ما عليكم غير تشجعوا la vidéo ب j'aime commentaire وتتبعوا معايا. اول حاجة نجيب la cocotte تاعي ندير فيها هنايا الدجاج ولا اللحم ولا دجاج ولحم، يعني كل واحد والمقدور تاعه. انا درت هنا carcasse ودرت نص صدر، وعندي هنايا السر البنه هو هاد الكره تاع الشحم، سواء الشحم عادي ولا الشحم هذا اللي كنا خادمينه. انا خدمتها معكم في العيد الكبير وكنت دايرتها في ال congélateur. غادي نخلي هذاك الدجاج يتقلى. والخضره شا عندي طوماطيس تكون حمراء وشابه، عندي الثوم وعندي البصله، رحيت هنايا البصله مع الثوم درتهم يتقلاو ثاني. ومن بعد كينا روحت رميت هذيك الطوماطيس. الطوماطيس عندي زوج حبات يكونوا كبار ولا 3 ولا 4 يكونوا متوسطين كما شفتوا، يعني هو يبغي الطوماطيس باش يجي شباب ويجيكم بنين. هنايا كي رميت البصله والثوم خليتهم يتقلاو باش هذاك البصل يدبال، ومن بعد كي رميت الطوماطيس وزدت tomate concentrée، درت غير مغرف. après غادي نزيد زدت هنايا الزروديه وخليت la cocotte تاعي تقلى مليح. روحوا هنا نديكم جولة في اروع المحلات تاع التوابل Epicia Store. كما تعرفوها عندها اكبر فرع يعني فروع في الجزائر، عده محلات في عده ولايات، عندها في Alger، في البليده، وفي وهران. في وهران عندها 3 محلات الله يبارك، عندها في La Bastille، عندها عند دار الحياة، وفي مدي جديدة. يعني المحلات تاعهم ما شاء الله، الحاجة اللي تلفتكم كي تدخلوا هي النظافة والترتيب وتاني حسن التعامل. جبت من عندهم كمية تاع توابل، شوفوا اي تابل حبيتوه ولا حابين تشروه ولا تحوسوا عليه تلقوه عندهم، يعني تشكيله متنوعة مختلفة تاع التوابل. انا جبت هذا ال pack اللي فيه التوابل الخاصة والتوابل الاساسية، يعني التوابل تاعهم شوفوا التغليف محكم الاغلاق، الحاجة اللي تحافظ لك على التوابل تاعهم والريحه، الجودة تاعهم ما شاء الله. يعني على ضمانتي راني جربت بهم وطيبتهم ما شاء الله. قلت لكم تلقوا عندهم كلش، اي حاجة حبيتوها تلقوها. انا هنا شريت التوابل الخاصة والاساسيه، وشريت ثاني توابل خاصة بالبركوكس. عندنا spécial بركوكس اللي هو راس الحانوت تاع البركوكس الحار والحلو، وعندنا ثاني spécial تاع الدجاج، طيبت به الدجاج يعني في ال four جا ما شاء الله، يعني vraiment بنين بنين روعه. عندنا الحار تاعهم اللي vraiment حار بمعنى الكلمة. والحاجة اللي عجبتني هو البركوكس، شريت من عندهم البركوكس مفتول يعني بايادي تاع الدار، يعني مفتول ومحبوك كما نقولوا حنايا، مزير وشباب روعه. ماشي هذاك البركوكس اللي ترميه ينحلك في la cocotte، يعني الغليه الاولى ينحلك. شوفوا فورته deux fois وزدت غليته وقعد الغدوه من دك وبقى شد روحه. الفلفله الحمراء الحلوة تاعهم والحاره، يعني شوفوا بها بالزيت تاعها vraiment ما شاء الله. التوابل اللي درت في البركوكس، درت مغرف تاع الفلفله الحمراء الحلوة، درت هنايا كما راكم تشوفوا 3 تاع الساسافيندا ولا فلفل القناوه، درت هنايا كذلك الكركم، وغادي نزيد ندير القزبر المرحي اللي ضروري في البركوكس، شوية تاع الفلفل الاسود ضروري تاني، وتاني غادي ندير شوية تاع القرفه والقزبر المرحي كما قلت لكم، والحرور. شوفوا سكنجبير، الحرور، كركم، فلفل الاحمر الحلو والحار، وشوية تاع القرفه. الملح ضروري bien sûr ما تنسوش. وعندي هنايا راس الحانوت تاع البركوكس، انايا درت الحلو parce que déjà راني دايرة الحار وكثرت كاع هكاك وجا vraiment حار ما شاء الله. درت كيما هكا مغرف، و après غادي نزيد تاني في الدرسه. شوفوا اللون تاعه والبنه ما نحكي لكمش، كي تحلوا la boîte كيما هكا تعطيكم واحد الريحة تاع البركوكس تشهي. نخليهم يتقلاو شوية ونجي دروك ندير القزبر. القزبر لازم كمية ما شاء الله، يعني قطبه كيما هكا تاع القزبر تكونوا منقيينها ويكون تاع زريعه باش يجيكم بنين. ونمرق بالماء حامي، كي تمرقوا لازم التمراق يكون بالماء حامي باش يعني ما الماكلة تاعكم ما تسماطلكمش، ومرقوا ضربه واحدة. اما هنايا الحمص عندي الحمص كان في ال congélateur، درته في sachet تاع congélation، تقبته ودخلته في la cocotte وغلقت la cocotte وخليتها طيب على خاطرها. البركوكس كيفاش نديرو له؟ عندي هنايا انايا رطل تاع البركوكس، هذا كيلو غادي ندي نصه، نغسله بالماء مليح مليح كي تكون فيه كاش حاجة ولا بصح جاي نقي يعني روعه. غسلته deux fois وغادي نجي نفوره التفويره الاولى، نعاوده ونعاود نفوره التفويره الزوجة ونرميه، يعني كي فور التفويره الزوجة نرميه في البركوكس يغلي. شوفوا لي البركوكس يعني vraiment جاي على حبه، تقولوا راهم فات لينا في الدار يعني، ومزير وشباب، يعني vraiment عجبني البركوكس كيما تاع الدار، parce que انايا des fois كي نخدم بتاع الدار يعني نعرف تاع المشري بلي ما يجيش شباب وتاع الدار يجي شباب. غسلتها مليح مليح، الماء دافي عادي ماشي بارد، غسلوه وخلوه يفور في الكسكاس، يعني ديروه في الكسكاس خلوه يفور. la cocotte بعد ما طابت، شوفوا كل شيء طاب، الدجاج طاب، الحمص طاب، كل شيء. شا غادي ندير؟ غادي نصفي باش المرقه تاعي تجيني صافية وتجي شابه. نقلع هنايا القزبر، نقلع الحمص، نقلع كل شيء. شوفوا الحمص هنا كي ديروه هكا في ال sachet يطيب لكم روعه. واللي يقول لي يعني ماشي صحي، نقول لك لا لا صحي، يعني parce que هادو les sachets تاع ال congélation، ولا تقدري ديريه film alimentaire وتحزميه. الدرسه ضرورية في القزبر، درت كمية تاع القزبر لاباس بها، قلعت له كامل هذوك العروق اللي يكونوا خشان. درت هنايا تاني راس تاع توم، راس تاع توم كيما قلت لكم يكون صغير، ودرت كمية تاع المرقه خليتها عفوا من المرقه تاع البركوكس. وهنا عندي القزبر المرحي، وعندي les épices تاع البركوكس اللي هو راس الحانوت spécial بركوكس. غادي نزيد تاني شوية تاع الفلفله الحمراء الحلوة، يعني باش البركوكس تاعي يجيني يعني احمر وشباب. شوفوا زدت تاني مغرف صغيرة، مغرف هكا صغيرة، يعني الدرسه ضرورية في البركوكس، هي اللي تزيده بنه على بنه. انا اليوم درتها لكم بطريقة يعني سريعة اكسبريس، يعني ماشي البركوكس اللي يديروه بالتعمير ويديروه بالكفته ونقلعوا له وجهه، هذاك الوجه يعني نزيدو نطيبوا فيه الكفتة باش يجي بنين ونديروا فيه. يعني اليوم درتها لكم بطريقة يعني تاع يومية، يعني تاع كل يوم، بصح يجي كيما تاع النافس، يعني vraiment ما شاء الله. رحيت الدرسه تاعي مليح، لازم ترحوها مليح مليح، اللي يعني ال mixeur تاعها ما يرحيش غاية ولا شدير، يعني ترحي وتصفي باش ما تبقاش هذوك العيدان تاع القزبر ولا في البركوكس تاعكم. كي تاكلوا كل شيء يجيكم صافي وشباب. شوفوا درستنا راهي واجدة دروك، المرقه تاع البركوكس صفيناها، هذيك الخضرة اللي رحينا عفوا اللي بقات كامل رحيناها. l'astuce هنا باش البركوكس يجيكم بنين شاوله، كي تفوروا البركوكس كيما هكا بهذيك الدرسه، يعني النص تاعها غادي تعاودوا به البركوكس، ديروها هكا فوق البركوكس كمية مليحة لاباس بها باش يجيكم بنين، يعني ما يجيش صامت، ما تعاودوش غير بالماء وحده ما يجيش صامت. وزدت له كاس تاع الماء وعاودته، يعني قعدت هكا ندخل في هذاك الماء والبركوكس تمتم شرب لي، ومن بعد كي خليته شرب وعاود درته la deuxième fois يفور، خليته la deuxième fois يفور. شوفوا هنا نسيت الملح، ديروا الملح فوروه كيما هكا، خلوه يفور la deuxième fois واحد الربع ساعة هكا. كي تشوفوا الحبات تاعكم يعني تحسوهم باللي فاروا طابوا لكم، خلوه بجهة، حلوة وخلوه بجهة، هذه la deuxième fois. المرقه تاعي c'est bon صفيتها، رحيت هذيك الخضرة، الدرسه هذه هي نصها درتها في البركوكس ونص الثاني غادي نرميه هنايا في la cocotte باش تزيد يعني تبنن لي المرقه. نخليها تغلي، كي تغلي هكا واحد 5 دقائق ولا نجي دروك نجيب هذيك الخضرة اللي كنت صفيتها ورحيتها هكا، تتحصلوا على بركوكس يكون يعني vraiment يجيكم بنين كي ديروا هذه الطريقة. انا ما نبغيش نرحي directement يعني كلش في la cocotte، parce que المرقه تجي مخروضه بزاف، ما تجيش هكا بنينه، ما تجيش صافية، اللون تاعها même اللون تاعها يتبدل. ومن بعد نجي نرمي البركوكس. البركوكس غادي شوفوا هاد الكمية تاع المرقه دات لي 500 غرام تاع البركوكس، يعني نص رطل تاع البركوكس. وانتم الا كان ضاعفتوا المقادير bien sûr يعني تدو كمية كبيرة. المهم انا عطيتكم هاد الكمية تاع 8 9 اشخاص كيما هكا، يعني كوكوطه لاباس بها، قصعه كيما شفتوها، وبقى لي يعني واحد زلافه ولا. دروك غادي نخلي البركوكس تاعي يغلي واحد 10 دقائق وراني نحرك فيه، ما لازمش تغفلوا عليه باش ما يلصق لكمش من تحت وينحرق لكم، اقعدوا تحركوا فيه. وغادي نزيد هنايا هذه les tomates séchées ولا الطماطم المجففه، غادي نغسلهم مليح ونرمي هكا زوج ولا ثلاثة باش يطلقوا هذيك البنه تاع البركوكس تاع بكري. اللي عندها الخليع دير الخليع، اللي عندها يعني اللحم قلت لكم دير اللحم. خليته يغلي حتى اللي يشرب لي هذيك المرقه. شوفوا لي يعني القوام تاعه جا ما شاء الله، ما جا ثقيل بزاف وناشف، ما جا مية، يعني جا رائع. دروك غادي نجي ندير هذاك الحمص، قلت لكم كي ديروه في ال sachet يبقى لكم كيما هكا مفرز وشباب ويساعدكم. في الخدمة. غادي نرميه هكا من الفوقه، هذاك الدجاج نفته تاني نرميه من الفوقه، وندير شوية تاع القزبر هكا مرحي، شوية تاع راس الحانوت. يعني هاد التزيين هكا ولا الماكياج اللي ديروه من الفوق هو اللي يعني يزين لكم القصعه تاعكم ولا الزلافه تاعكم. هذوك الجوية تاع الحار، شوفوا شهيتكم في الجنة بهاد القصعه تاع البركوكس، vraiment جات ما شاء الله، يعني تاكليه ويقعد لك في الذاكرة روعه. نتوما ما عليكم غير تجربوا الوصفة، تبحثوا لي كامل تطبيقاتكم وشوفوا، متاكدة غادي تولوا تحتمدوها، واللي ياكلها عندكم غادي يشكركم. ما بقى لي غير نقول لكم حبيباتي اسمحوا لي اللي شهيتها واللي جربت نقول لك بصحتك، ونقول لكم خليتكم في امان الله وحفظه، والسلام.